السلام عليكم حباباتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده يا رب. اليوم جيت نشارك معكم خمرات للسحور، ولا اروع من خمرات خفافين ولذاذين بالمقادير بسيطه وسهله. يعني نحتاجوا ليها اللي هي 4 زلايف ديال الدقيق، يعني 2 زلايف ديال الفورس و2 زلايف ديال الطحين ديال الزرع. الطحين ديال الزرع اللي كيتباع مغربل، راه كاين البنات في المطحانه، كاين في الهريب، فيما مشيتو كتلقاوه. وكنحتاجو شويه د الملح على حسب الذوق، كاين اللي كيبغيها مالحه، كاين اللي كيبغيها مسوسه شويه ناقصه، و2 معلقات ديال الخميره ديال الخبز. وما دافي طبعا العجن، اللي عندها العجانه كتعجن بها، واللي ما عندهاش العجانه يمكن لها تعجنها غير بيدها في القصعه، ماشي مشكل. هنا كنديروا الطحين ديالنا، كنكونوا مغربلينو طبعا وحاطينه، وكنديروا الخميره، وكنديروا المليحه ديالنا. كما كتشوفوا البنات راه ساهل وبسيط، يعني ما كيتطلبش واحد المجهود اللي هو يا كبير بزاف، وكيجي خفيف في السحور مع كويس ديال اتاي وشويه د العسل ولا زبيده، والله يجعل شي بركه، اولا الفرماج ولا اللي كتفضلوا. هنا كندير جميع العناصر، يعني جميع المكونات كنخلطها مع بعضياتها، وعاد كنخوي عليها الماء سخون وكنديرها كتعجن. راه ساهله، بغيتو تعجنوه بيديكم راه كيتعجن، عجنوه بيديكم ودلكوه مزيان. يعني الملوي راه كما كتعرفوا راه كيبغي شويه دليك، كتدلكوه مزيان وصافي يعني، وكتخليوه. دابا انا غنديرو يتعجن البنات ونعجنو نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غتعجن. هانتوما البنات العجينه ديالي راه تعجنات. انا دابا غنزولها، غنحطها في سطح العمل بعد ما نكون دهنتو بشويه ديال الزيت، وهي كنديها ونردها لان راه مدلوكه مزيان ومعجونه مزيان كما كتشوفوا. ها هي، وما تخليوهاش البنات تكون قاصحه، وما تخليوهاش عاود ما ديروهاش خفيفه بزاف باش يمكن لها تطلق ليكم. هانتوما العجينه يعني يمكن هزها راه ساهله. هانتوما كنخليوها تخمر شويه، واحد نص ساعه، يعني كتشوفوها كتلقاوها خمرات، يعني ماشي حتى يتضاعف الحجم ديالها، مثلا تبقى ساعه المكانه ولا ساعتين، لا، لان حنا دايرين فيها كميه لا باس بها ديال الخميره، كنخليوها غير نص ساعه. العجينه ديالي ها هي خمرات كما كتشوفوا، ها هي تزاد الحجم ديالها، يعني ما بقاتش كما حطيناها في الاول، يعني شويه هي تزادت. ودابا غندهنوا يدنا ونبداو نقطعوها. كنديروا الكرات البنات كيكونوا متوسطات كما كتشوفوها، هما راه ماشي كبار بزاف وماشي صغار، بغيتو ديروهم كبار ديروهم، ولكن هما متوسطات كيجيو حتى المليويات، يعني الخمرات كيجيو حلوين، ما كيجيوش كبار بزاف وما كيجيوش عاود صغار بزاف، ما تلقاي فين تطلقي يدك وفين تقرصيهم وداكشي، كيجيو شويه كيجيو صغار بزاف. يعني من الاحسن كتخليهم متوسطين. واللي عندها الميزان يمكن لها تعبر، راه هنا تقريبا راه فيهم 120 غرام تقريبا اللي فيهم. كنبقاو مستمرين على هاد الطريقه هذه، كنقطعوهم كاملين. من بعد عفوا، من بعد كناخذوا الزبده وشويه الزيت، وكنزيدو عليها واحد الطريقه ديال الفينو باش كتطلق لينا الزبده. والزبده ما كندوبهاش، انا كنخليها كنديرها هكاك حتى ملي كنبقى نخبز هي كتذوب في الخمرات وكتحلهم من داخل كما كتشوفوا. ها هي الزبده والزيت، كناخذ وحيده الاولى اللي كنا قطعنا اللي حطينا معكم كما شفتوا، وكنطلقوها عادي بحال الرغيفه، بحال الرغايف كيطلقوا مزيان. كنطلقوها مزيان رقيقه كما كتشوفوا. ها هي انا نحاول نديرها قدام الكاميرا باش تشوفوا كل شيء لعينيكم. هانتوما البنات كنطلقوها مزيان. من بعد كنديروا شويه الزبده والزيت، وكنرشوا شويه الفينو اولا طحين الزرع اللي عندكم، اولا السميده الا ما كانش متوفر الفينو يمكن لكم ديروا السميده، راه ما كاين حتى شي مشكل، راه كيجيو زويونين كما كتشوفوا. كنديروا واحد الكميه يعني لا باس بها ديال الفينو باش كيتفرقوا. حنا كنسميوه المفروق، واللي كيسميه المخمار بحال بحال.
مسمن كما سميتوها البنات راه كيجي زوين، يعني كل منطقه على حسب السميه اللي كتسميه. مفروق يعني حيت كنفرقوه بالزبده كتكون هكاك صاينه، وكنفرقوه بالسميده اولا الفينو كما كتشوفوا. كنلويو الطاويه الثانيه وكنحطوها كترتاح. دابا نعاود معكم وحيده اخرى باش تفهموا مزيان. هانتوما كندهنوا سطح العمل ضروري باش تطلق لينا الرغيفه. كنطلقوها، راه كيتطلق بسهوله لحقاش هو تطلق مزيان وبدا كيخمر، راه كيتطلق لينا بسهوله، راه ما كيحتبش. هانتوما البنات كنطلقوها وكنديروا لها شويه الزبده والزيت شويه الفينو وكنطويوها بحال الرغيفه، غير هو في العود اللي غنطويو الرغيفه على 4 كنطويوها هي على 2 وكنحطوها. هانتوما البنات الزبيده راه كتكون هكا، كتكون كتبقى يعني ما كندوبوهاش، هي ملي كتمشي طيب ما يعني يمكن نردوها طيب، هي ديك الساعات كتذوب وكتحل لينا المخيمرات من داخل. هانتوما كنطويو الطاويه الاولى كنعاودو نطويو الطاويه الثانيه وكنعاودو نقادوها من الوسط، غير كنقادوها بيدينا، كنزيدو لها حتى هي شويه الزبده والزيت من تما وشويه الفينو تنفرقوها به كما كتشوفوا. هادو راه كانوا قدامين، انا صراحه علمتهم لي الوالده، راه كانوا كيديروهم قدامين هما باش كانوا كيتسحروا الناس بكري مع الزبده بلديه والعسل الحر وكويس داتاي، هما باش كانوا كيتسحروا. كنبقاو مستمرين حتى كنكملوهم كاملين الكرات اللي عندنا. عاد كندوزو باش نوريكم دابا الطريقه كيفاش نلويوهم. كنبقاو غير كنبركو عليهم البنات، يعني ماشي كنعاودو نلوي غير كنبركو عليهم مزيان وكنجرو بيد الاخرى كما كتشوفوا في الصوره. ها نتوما يعني غير كنبدلو كنبركو شويه كنفرقوا يعني ديك الزبده والزيت كنديروا عليها وكنبداو نردو كما كتشوفوا. ها نتوما كنسرحوا عليه ديك الزبده والزيت كامله، كندهنوها كامله كما كتشوفوا، غير كنبركوا عليه، يعني راه ما كاين فيه حتى شي مجهود اللي هو كبير بزاف واللي هو صعيب، راه ما صعيب حتى شي حاجه، ما صعيبه. هانتوما غير كنطلقوها غير كنقادو، هانتوما كندهنو بالزبده والزيت، والزبده كنحاولوا نفرقوها الجهه اللي درنا فيها هاد المره ما نعاودوش نديرو فيها مره اخرى. هانتوما وكندوروها وكنطويو ديك اللي بقات كندخلوها في الاخرانيه ديال الورقه وكنحطوها حتى ترتاح وكنبقاو مستمرين حتى كنديرو الثانيه عاد كنرجعو باش نطلقو الاولى باش نقادو الاولى. هانتوما البنات كنديرو زبيده وشويه الزيت كما كتشوفوا وكنبداو نبركو عليه، غير كنقادو بيدينا، راه ما كاين حتى شي مجهود اللي هو كبير بزاف ولا صعيب. هانتوما غير كنقادوها، هانتوما ديك الزبده والزيت يعني بحال كنفرقوها عليها صافي فقط. كنديرو الفينو وكنلويو. الطريقه راه ساهله وبسيطه، ساهله بزاف، سيرتو المبتدئات راه ما تخافوش منه، راه ساهل بزاف وكيعطي نتيجه زوينه كتجي. هانتوما الاخرى كندخلوها فيها، هانتوما كنقادوها ما كنخافوش منها، يعني عادي كنشدو الاولى وكنقادوها دابا كنجلسوها. هانتوما البنات وكنخليوها، شفتوا، وكنبقاو مستمرين حتى كنكملوا الملويات اللي عندنا كاملين اولا المخيمرات اللي عندنا كاملين، وكنخليهم واحد ربع ساعه حتى لثلث ساعه كيخمروا شويه، يعني كيخمروا بحال كيتضاعف الحجم ديالهم، يعني كيتزاد شويه. من بعد كنبداو نقرصوا كما كتشوفوا وكنكون داير المقله ديالنا كتسخن. هانتوما البنات ملي كنديروا المقله تسخن كنديروا خويط ديال الزيت وكنديروا المخيمره ديالنا كطيب، راه ساهله بزاف وما تخفوش العجينه وما تقصحوهاش بزاف. الا خففتوها كيبدا يعني ملي كتجيو تهزوه كيتحل في يديكم، ما كيبغيش يعني ما يتهز لكمش كيعواج، ولا كان قاصح عاود كيعذبكم. الاحسن كيكون بين وبين،
فاش كتهزي الملويه كتطلع في يدك ناضيه كما كنقولوا. هانتوما ها هي تحمرات، قلبتها عاود تحمرات. دابا نقلبوها معاكم كما كتشوفوا، ها هو تحمر. هانتوما البنات ها هي كي جات، شفتوا كتشهي. عرفتي راه ريحته غزاله مع الزبده سبيسيال، كتعطي ريحه زوينه. كنعاودو عاوتاني نعاود معكم واحده اخرى باش تحفظوا الطريقه مزيان. هانتوما خويط ديال الزيت كنقرصوها، هي ما كتقرصوهاش رقيقه بزاف، كتخليوه شويه غليظ، يعني شويه ما بين وبين، عاود ما تكونش غليظ بزاف باش ما يجيش مبطع، وما يكونش رقيق بزاف باش ما يجي فيه ما تاكلوه. كيجي شويه بين وبين، المهم كيجي غليظ شويه على المسمن العادي، على الملوي العادي. هذا كيكون شويه عليه حيت فيه الخميره، ما كنرقوهش ما كنغلطوهش بزاف، وعاود ما كنرقوهش بزاف، كيبقى شويه. هانتوما البنات كما كتشوفوا ها هي طابت، قلبناها عاود تحمرات، عاود قلبناها. في هاد الاثناء كنكونوا مقرصين الاخرى، كنخليوها باش ماشي غير كنقرصوها كنحطوها، كنكونوا مقرصين الاخرى باش مني كطيب هذه كنحيدوها كنهزوا الاخرى وكنرميوها حتى هي كطيب. هانتوما البنات المخيمره راه سخونه، هانتوما ومحلوله من الجناب، يعني هي كطيب وهي كتحل ديك الزبده راه كتحلو من الداخل، يعني كيتبسبس من الداخل. ها هو المخيمرات ديالنا ها هما طابو كاملين. هانتوما كما كتشوفوا راه باقي سخان، هانتوما محلولين كاملين من الجنب، كيجيو لباد وبنان في السحور. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. انا كانت هذه الفكره ديالي اليوم، قلت علاش لا نشاركهم مع المتتبعات ديالي مع صحاباتي. كنتمنى يعجبوكم، وخليوا لي كومونتير ولايك